السلام أعزائي الكرام في كل مكان، مرحبا بكم في قناة عزيز من جديد. اليوم غنحضر معكم حلوة النوغا اللي معروفة بعد العيد المولد النبوي. نقدموا هاد الحلوة هادي اللي تشوفوا معايا التقديم. طريقة التحضير: تنديروا هنايا العسل، 2 زلايف العسل، واحد حر واحد عسل نورمال كما تشوفوا، واحد كحل واحد شوية عسل نورمال. نشدو العسل تنكبوه. اسمعوا معايا الطريقة. بسم الله. اولا ندير العسل، 2 زلايف ديال العسل، وحده عامرة وحده ما عامراش. لكم الاختيار العسل اللي بغيتو نتوما. انا درت واحد عسل اللي هو عسل سكر عادي، وهذا عسل حار شويه. كبو 2 زلايف ديال العسل كما تشوفوا معايا. نديرو هنايا زلافه ديال سنيده، ونديرو النار مهيله، ما نشعلوش العافيه بزاف، نديرو النار مهيله شويه تيذوب لينا هاد العسل مع السكر مزيان. كما تشوفوا هاد الحلوه هادي تجي زوينه، ديروها في الدار لما تبقى تاكلوها في الزنقه، تجي جميله جدا جدا. مع النهار نزيدو بشويه بشويه دابا العافيه. بحال الشكل لا ديرو الكراميل صافي. دوبنا داك العسل مع السكر، متخلوش يدير يسخن بزاف ولا شي حاجه، غير شويه. شوفوا هاد الطريقه ديال النوغا جميله جدا جدا. انا راني تنحرك دركين هنايا خوتي، كما تشوفوني راني تنحرك في السكر مع داك 2 زلايف ديال العسل. كاس زلافه ونص ديال العسل، وحده عادي داك العسل، وحده داك العسل الحر شويه. كنخلطو بحال هكذا مزيان كما تشوفوا. راكم تشوفوا كيفاش تنديرو كيولي العسل بحال هكذا. النار هاديه، ما تكونش دايره طالعه بزاف العافيه، غير بشويه بشويه العافيه باش داك السكر ديالنا يذوب مزيان. بعد ما نخليو السكر ديالنا يذوب، بقاو تابعين بهذا التحريك هذا. غادي نشدو 2 بياض البيض، 2 بيضات. انا درت هنا 3 البيضات، عفوا 3 البيضات بياض البيض، واحد شويه الملحه، اللي درت انا هنايا. غادي نطلع هادو ومن بعد نرجع لكم. درك انا خوتي غادي نطلعوا البيض بحال هكذا، نطلعوا البيض هذا ونتلاقى معكم. لما نطلعوا البيض بحال هكذا مع البيض، بياض البيض مع الملحه، ونرجع لكم اخوتي. بعد ما خلطنا داك بياض البيض مع الملحه يجينا بحال هكذا اخوتي. ودابا نبقاو نديرو ونحركو بحال هكذا مع التحريك شويه شويه. نديرو هكذا ونحركو ونخفضو النار شويه، نخفضو النار نحركو، ما نحبسوش على التحريك، نحركو بحال هكذا منحبسوش. نزولوه دابا من العافيه، نحركو ما نحبسوش على التحريك بحال هاد الطريقه هادي. نخلطو مزيان كما تشوفوا. تنشوفوا داك الخليط ديالنا ناجح 100%. هنا نخلطو مزيان. هكذا نخلطو، نكملو هادشي اللي بقى.
ومن نديرو داك بياض البيض مع العسل من نحركو بحال هكدا صافي نزولوه من النار، مبقاش نخليوه في النار في الماكينه، نحيدو ونتابعو بحال هكدا الخليط باش ما داك بياض البيض. خصنا نحركو مزيان كيف تشوفو. نكملو هاد الوصفه هادي كامله. شوفو نحركو مزيان. نشوفو الخليط ديالنا واش غادي نديرو واحد هنا غنديرو واحد الفانيلا نديروها واحد الفانيلا هنايا، وغادي نديرو واحد فانيلا السكر. نتوما لكم الاختيار، تقدروا ديروا اي نوع تقدروا ديروه نتوما بالنسبه اللي بغيتو، تقدروا ديروا اللي بغيتو. درت فانيلا السكر فانيلا ديال السكر بالنسبه للتنسيم. نتابعو بحال هكدا، نحركو مزيان مع التحريك حتى تعطينا داك. نشوفو داك مازال انسجمات لينا، نزيدو مازال شويه. هكذا انا تنخلط وعيني ميزاني تنشوف. نتوما الا بغيتو باش تعرفوها ناجحه تشدو واحد الماء بارد، واحد ماء مثلج، وديروا عليها بحال هكذا الخط وتشوفوا واش ترسم لكم الخط. الا شفتوها راه ترسم الخط عرفوها راها ناضيه. هنا دابا كاينه غادي نديرها في دابا كاينه في السخونيه، نشعل عليها شويه البوطه واحد شويه هكذا، ونبقى نحرك مع التحريك، ما نحبش من التحريك. كنشوفها راها توالمات ليا مزيان. هكذا نحركو مزيان. ها هي النوغه ديالنا. شعل البوطه منخفضه، ما شعلش بزاف البوطه، تكون شويه منخفضه. نشوفو نديرو الخط. الا شفتوها درت لكم الخط بحال هكذا داير، عرفوها راه ناجحه معكم. ما شفتوهاش حاولوا معها عاوتاني واحد شويه حتى تقادو. شدوا كما قلت لكم، شدوا واحد الكاس صغير مثلج فيه الماء بارد، وديروا فوق منه بحال هكذا، وشوفوا واش النوغه ديالكم ناجحه ولا لا. هذه هي الاقوام ديال النوغه. هادشي هو الكاين، هذا هو اللي كاين. عاد غادي نجيبو نوريكم المقادير الاخرين اللي ندير فيهم باش تشوفوا. انا راه وجدت تكونوا موجدين اللاطه. انا درت هذه دايره، نتوما تقدروا ديروا وحده الا عندكم مستطيله ديروها. انا درت هذه دايره، تكونوا دهنتوها بالزيت ووجدتوها باش نكبوا داك النوغه هنايا باش نكبوها هنا ونديروها في المثلج. تكونوا ديما موجدينها. حنا دابا كاينه سالينا. هذا هو القوام ديال النوغه. هادشي اللي شفتوه من الاول ما فيها شي حاجه صعيبه، كلشي موجود في الدار. شويه نخليوها نشوفو. راني تنحرك ديما. تاخذوا واحد القاميله بحال هكذا ديروا فيها اللي تكون متيسعه باش تخدموا على خاطركم. حراره منخفضه كما ديما.
دابا غادي نحيدوها من البوطه، غنبقى نحركو بحال هكذا باش نشوفو واش داك النوكا ديالنا واش عطات المفعول ديالها، واش خدمناها مزيان. هنا خصها تخدم مزيان، تحرك مزيان. نتا تشوفو كما قلت لكم، شوف تدير الخطوط ديالنا، تشوفو تدير داك الخطوط بحال هكذا، عرفوها راه ناجحه. غادي نبقى هكذا معاها، نحرك هكذا بما نشوفها بردت واحد شويه، ماشي بردت كاع، راه باقا سخونه. خليها تدير ونشوف واش تعطينا داك الخطوط اللي قلت لكم ولا لا. بحال هكذا الا عطاتنا الخطوط هكذا عرفوها راه ناجحه. هكذا ديما وجدوا الكاس، واحد الكاس ديال سميتو، غادي نوريكم كيفاش دركين، ونتلاقاو بعد مما تبرد لنا شويه باش غادي نديرو عليها داك الكاوكاو وداكشي اللي غنوريكم الجافه. يعني نتلاقاو من بعد. يا خوتي كما قلت لكم تشدوا الماء بارد، انا ما عنديش الماء هكذا بارد مكلاصي، بصح انا درت لكم شويه مثلج هنايا. نديرو بحال هكذا ونشوفوا بان تعطينا بحال هاد الخطوط هادو بحال هكذا. انا ما بغيتش نبقى نوريكم بزاف يعني كيفاش ديروا. هانتوما شوفوا بان راه تعطي الخطوط ديالي بحال هكذا. ندير لكم هنايا تشوفوها بان تطلع، ما تهبطش لنا، ما تيتزوجش لنا داك الماء بحال هكا. كنشدوها بيدينا بحال هكذا، عرفوا راه النوكا ديالنا ناجحه. شوفوا عرفوا راه ناجحه النوكا ديالنا الحمد لله. هاهي شوفوها كيفاش، شوفوا هاهي ناجحه لينا معلكه مزيانه. اما هاد الطريقه هادي اللي قلت لكم كنجيبو هادو بان نسخنو شويه كينا هنايا بحال هكذا. نتوما اي حاجه عندكم جافه ديروها، عندكم بيستاج، عندكم اللوز، انا عندي كلشي هنا مطحون، ما عنديش صاينين. درت هنايا الزبيب، درت هنايا هذا الكاوكاو، اللوز، كلشي درتو هنا مخلط. نتوما عندكم البيستاج، عندكم اللوز، عندكم الصوجا، عندكم اي حاجه ديروها نتوما، ديروها. واي حاجه جافه، المهم اي حاجه جافه تقدروا ديروها معها، لكم الاختيار في هادشي هذا. ماشي ضروري ديروها هاد اللوز الكاوكاو اللي درت انا، تقدروا ديروا اي حاجه نتوما. بعد درنا هكذا غادي نجيبو دابا هاد هنايا هاد المقادير هنايا الشكل. تكونوا كما قلت لكم تكونوا موجدين الطاوه اللي غادي ديروا فيها، تكونوا موجدين الطاوه ديالكم. هي النوبه ديالنا كما تشوفوا، تكونوا موجدين الطاوه ديالكم غادي تخوي فيها المقادير. بسم الله. نشدو اللاطه ديالنا دابا، نشدو الطاوه ديالنا وغادي نبدا نخوي النوكا ديالي بهاد الشكل هذا، بالطريقه هادي.
يعني عندكم اللاطة المستطيلة أحسن من الأحسن، اللاطة المستطيلة من الأحسن. إذا شفتو تنملسو بهاد الطريقة هادي بحال هكدا. بهاد الطريقة نملسوها. نديروها فوق، ومن بعد نديروها في الماء المجمد بحال هكدا فوق هذا. النوبة ديالنا غادي نديرو عليها النشا من الفوق، نديرو عليها النشا بحال هكدا من الفوق. هاد النشا ديالنا قبل ما تتبرد تكون سخونة، نديرو عليها النشا من الفوق. السكر كلاصي، نديرو شوية السكر كلاصي من الفوق. السكر هكدا من الفوق. هون كودي مع هكدا الطريقة. من خوتي هكذا نخليوها دركين ونديروها في المجمد. نديروها في المجمد واحد 5 دقائق باش تشد لينا شويه، ونتلاقاو بعد الفاصل ان شاء الله باش تشوفوا الشكل النهائي ديالها كي داير. هيا خوتي بعد ما تسمح ليا واحد الدقيقه. هيا بعد ما تنديروها في الفريغو دا 5 دقائق تتوجد، تتجمد شي شويه، تتبرد وتتشد راسها هكذا، تتخرج لينا. هي هذه النوغه ديالنا. دابا غادي نقطعو داك الجوانب بهذا الشكل، نحيدو هاد الجوانب هادو، نحيدو هاد الجوانب كيفاش تشوفوا داكشي تيجي عندها في الوسط. شفتوا الجوانب. تقدروا مازال ديروها في فريغو. انا راعي وريتكم دابا كاينه كيفاش، ما راه هي مازال خصها تجمد شي شويه، ولكم الشكل النهائي ديالها. تقدروها تقطعوها كبيره صغيره كما بغيتو نتوما. انا غادي عن الشكل. هي النوغه ديالنا كما تجي، كما تشوفوا هكذا تجي النوغه خيره قاده. ونديرو ديما نديرو ليها النشا والسكر كلاصي، نخلطو شويه النشا والسكر كلاصي بعد ما قبل ما نقطعوها. نديرو ليها النشا والسكر كلاصي باش تجيكم على هذا الشكل هذا، فهمتوا. وكما قلت لكم انا ما توجدش عندي داك الجاف هذاك بيستاج وسميتو، ما ديروا صاين بيستاج واللوز ديروهم صاينين باش يخرجوا لكم هكذا شادين هنايا سميتو. انا درتهم هكذا. كاين اللي عجبو هكذا، كاين اللي عجبو بداك الجافين، انا درتهم بحال هكذا مقطعين. هذه هي النوغه ديالنا، هما تاكلوها بحال هكذا جميله جدا. من النوغه ديالنا صحيه، ديروها في الدار وبصحة والراحة. وإلا عجبكم الفيديو عليكم تجربوها وتردوا عليا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.